انت سيادة الامين العام رجعت له باللهجه القبائليه، احنا في باتنا ما نفهموش هذه اللهجه. اين محلنا من تعميم اللغه الامازيغيه؟ هذه واحده. ثانيا، اللغه التي يراد تعميمها في المدارس هي لهجه قبائليه بكوادر قبائليه. اين نحن من هذا التعميم؟ وكيف تعمم لغه قبل ان تجتمع الاكاديميه وتضع اللغة بما يسمى اللغة المعيارية، يعني الفصحى للأمازيغية، لتأخذ أكثر من 12 لهجة التي نستعملها في الوطن الجزائري. وشكرا. بارك الله فيك أخي الكريم. خلينا نتكلم باللغة اللي نتفاهموا بها كلنا، لكن نضيف لك معك حق. أنا شخصيا نفهم خاوتي من اللوراس نسبة 25%، لكن اسمح لي ننفي أن الدولة في تعميم تدريس اللغة الأمازيغية اللي كان مطلب عنده الآن قرابة 20 سنة وشوية، وكان فيه إضراب تاع المحفظة. أنا ذاك الكل اتفق، حتى سبق الدولة لازم دائما تدخل فيها واحد النبرة تاع تلاعب سياسي، ماش نتكلم عليك. قال لازم تعمم، لازم تترسم. الدولة راحت تدريجيا، تعمت في لوراس، في مشونش في جنوب جبل لوراس، ولا في اريس في قمة جبل لوراس اللي يقريوا الامازيغية ولاد لوراس. اذا ماذا بيا ما نضيفوش كل خطرة شوية ملح زائد بحسن النية في الطبخة اننا نفرض شيء من جهة على باقي الجهات. لا، هناك واقع، هناك برنامج وضع من طرف وزارة التربية الوطنية وراه يتعمم. خلينا نسمو هذا التعميم بداية تعبيد الأرض. خلينا الناس صبحت لها اليوم الأمازيغية موش شيء كفر كان عند البعض. ثانيا، خلينا الناس بكل حرية تختار تقرأ ولا ما تقرأش. تسمع البعض يقول لازم تجعلوها إجبارية. وعلاش ماهيش إجبارية؟ لأن الحكم عنده مسؤولية التدرج. الآن احنا وصلنا إلى وضع المجمع الجزائري للغة الأمازيغية. الجواب اللي كنت قدمته للأخ، أنا نتفاهم أنك ما تبعتش كل شيء اللي قلته، لأنه صحيح الأمازيغية اللي نعرفها نعرف قبيلية. قلت أن المجمع تشكل من 40 شخصية من كل ربوع الوطن. حتى البعض تسرع وقال خيروا توازن على الكفاءة. قلت أن الكفاءة موجودة باستثناء 4 اللي هم ما عندهمش مستوى الدكتوراه، عندهم مؤهلات أخرى، كلهم دكاترة. وإذا كان تأخذ الأقطاب، ربما نحن النظام مقصرين شوية في التبليغ، كان خرجت القائمة بالشروحات الكافية تلقى أن القطب الجامعي للأوراس بالمفهوم الواسع، باتنا، خنشلة، البواغي، كاين 8 منهم. وهذه الجماعة نخلوها أولا تعطينا لغة أمازيغية موحدة. ثانيا، تتفق مادام خلقنا كذلك انشغال الآن، تتفق باش تكتب. أعطيوا الوقت للوقت، أعطيوا الوقت. هذا تحول حضاري.